السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام. بنقدم لكم عبر هذه القناة الأسعار اليومية والشهرية والعروض والتخفيضات. يا ريت تدعموا القناة بالاشتراك فيها وتفعلوا زر الجرس ولايك للفيديو علشان نستمر بإذن الله في عرض المزيد من الأسعار. هنتكلم مع حضراتكم النهاردة باستفاضة كاملة وتامة عن سعر قفص العصافير في المملكة العربية السعودية بأحجامه المختلفة زي ما حضراتكم طلبتم مننا، وخصوصا ان انواع واسعار اقفاص عصافير الزينة بتتنوع من نوع لاخر، وده لاختلاف اشكالهم انواعهم حسب الحجم. عندنا قفص عصافير كبير، في قفص عصافير صغير. من خلال الفيديو ده هنوضح لكم الانواع والاسعار. عندنا قفص عصافير الدرة الهندي، يعني هذه العصافير بتشبه نوعا ما البغبغاء، وده لقدرته على إعادة رد الكثير من الكلام مرة تانية، لكنه ليس بشكل جيد. بتتميز بالنحافة لكنه يمتلك قوة وصلابة. بيبلغ من العمر 25 عام. أوقات التزاوج في آخر فصل الشتاء وأول بداية الربيع، وسن البلوغ من 16 شهر إلى 18 شهر. بيتم خروج الصغار من البيض من 20 يوم إلى 24 يوم. بتتوقف العصافير عن إطعام صغارها خلال 45 يوم. وبيكون سعر قفص العصافير الدرة الأمريكي يعني بيوصل في المملكة العربية السعودية في حدود حوالي 1600 ريال سعودي. أما بالنسبة لقفص عصافير الكوكتيل، أهم ما يميزها صوتها العذب وتعدد ألوانها، ومنها اللون الرصاصي والأبيض والأزابيل واللون المصبوغ. ويبلغ من العمر ما بين 18 ل 25 سنة. يستطيع التزاوج خلال العام بأكمله، وبيكون سن البلوغ من 10 شهور. بيستطيع إنتاج 3 إلى 7 بيضات، وبيتم خروج البيض في فترة تتراوح ما بين 18 ل 22 يوم. بتتوقف عن إطعام صغارها من 5 أسابيع إلى 6 أسابيع. فسعره في المملكة العربية السعودية بيوصل تقريبا في حدود 150 ريال سعودي. أما بالنسبة لقفص عصافير البادجي، بيتميز تربية عصافير البادجي بسهولة تربيتها. بيبلغ من العمر ما بين 10 ل 12 عام. بيستطيع التزاوج خلال العام بأكمله، وبيكون سن البلوغ من سن 8 شهور. بيستطيع إنتاج من 3 ل 5 بيضات. بيتم الرقد على البيض من 18 ل 20 يوم. بيتم إطعام الصغار لمدة 35 يوم. وسعر قفص العصافير من النوع ده يعتبر يعني نوعا ما رخيص، بيوصل حوالي في حدود 25 ريال سعودي. أما بالنسبة لأسعار أقفاص العصافير في المملكة العربية السعودية بشكل عام، قفص طيور عادي بسعر 257 ريال سعودي. بالنسبة للأقفاص الكبيرة مقاسها 60 في 42 ب 153 ريال سعودي. قفص كبير من الحديد المطاوع مقاسه 53 مع حامل دوار. وبالنسبة لأسعار البغبغاء وطائر الحب والكوكاتيل بسعر 1213 ريال سعودي. وقفص من الستانلس ستيل لصغار العصافير والبغبغاء مع علبة طعام وعصا خشبية ب 119 ريال سعودي. وقفص روتان مع غطاء مربع للتظليل والقفص مقاوم للرياح بسعر 283 ريال سعودي. وبكده متابعينا الكرام بنكون اتكلمنا مع حضراتكم عن أسعار العصافير والأقفاص في المملكة العربية السعودية. لو عندكم استفسارات اكتبوا لنا أسفل الفيديو في التعليقات. انتظروا المزيد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.